بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. يخبر سبحانه وتعالى أن من آياته الدالة على عظمته سبحانه وتعالى، وأنه الخالق الذي لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى، وأنه الرزاق الذي يرزق عباده سبحانه وتعالى، وأن الملك كله له، وأن كل مصائر العباد بين يديه سبحانه وتعالى. ومن آياته الدالات على رحمته وإحسانه بخلقه سبحانه وتعالى أن يرسل الرياح مبشرات. يرسل الرياح التي تأتي قبل المطر مبشرات بقرب المطر، يعرفها أهل المعرفة عندما تهب الرياح من مكان كذا من جهة كذا، يعلمون أن هذه الرياح رياح المطر مبشرة بمجيئه، قد يكون بعد يوم، بعد يومين، بعد ثلاثة سيأتي المطر، يعرفون هذا. فهو الذي يرسل هذه الرياح. من الذي يجري هذه الرياح والتي تحمل في إثرها هذه السحاب الذي يأتي به المطر؟ مبشرات وليذيقكم من رحمته بالمطر الذي ينزل بعد ذلك، ولتجري الفلك بأمره في هذه الأنهار، تجري هذه الأمطار بعد ذلك، يعني أنهار في الأرض تضعون عليها سفنكم وقواربكم فتسير بها. ولتجري الفلك بأمره، أمره الكون القدري سبحانه وتعالى، وهذه صناعة الرب تبارك وتعالى وخلق الرب جل وعلا. ولتبتغوا من فضله، لتبتغوا من فضله، تبتغوا بالانتقال من مكان إلى مكان للتجارة وانتقال البضائع من مكان إلى مكان. ولعلكم تشكرون، لعلكم أيها العباد تشكرون الله تبارك وتعالى أن يسر لكم هذه الأمور التي لا إله غيره ولا رب سواه، أن في قدرته أن يصنع يعني هذا. ثم أخبر بأن الكافر كافر مع رؤيته لآيات الله تبارك وتعالى وإنعام الله عز وجل، إلا أنه يظل على الكفر. قال جل وعلا: ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم. ولقد أرسلنا الرب تبارك وتعالى من قبلك يا محمد رسلا إلى قومهم، كل رسول إلى قومه، فجاءوهم بالبينات، البينات الآيات الدلالات الواضحات البراهين الساطعة على أنهم رسل الله، من المعجزات الباهرة القاهرة التي تدل على أن هذا الرسول رسول من عند الله تبارك وتعالى. وكذلك من البينات البراهين على صدق ما يدعوهم إليه. قال جل وعلا: فانتقمنا من الذين أجرموا. كانت تقول لما هؤلاء الذين أجرموا لما عاندوا الرسل وكذبوهم ورفضوا الحق الذي جاء معهم وظهرت لهم البينات من كل مكان، فهذا الإجرام الله تبارك وتعالى لابد أن ينتقم منهم. قال: فانتقمنا من الذين أجرموا. انتقم الله تبارك وتعالى منهم بصنوف العقوبات التي أرسلها عليهم. ثم قال جل وعلا: وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
وأن الله تبارك وتعالى قد أحق على نفسه سبحانه وتعالى. لا أحد يجعل يعني شيئا لازما لله تبارك وتعالى. الله الذي يعني حقا على نفسه، ألزم نفسه سبحانه وتعالى بأن ينصر أهل الإيمان. قال وكان حقا علينا، يعني أمر لازم حقه الله على نفسه سبحانه وتعالى، نصر المؤمنين، أن ينصرهم الله تبارك وتعالى، نصرهم على أعدائهم. كما نصر الله تبارك وتعالى نوح لما دعاه الله تبارك وتعالى، وهود وصالح وسائر الأنبياء والمرسلين، جعل الله تبارك وتعالى الغلب لهم والنصر لهم على قومهم الكفار. ثم آية أخرى من آيات الله تبارك وتعالى: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحاب. الله وليس غيره سبحانه وتعالى، الله خالق السماوات والأرض، رب العالمين سبحانه وتعالى، الذي يرسل الرياح، يرسلها إرسالها يعني إجراؤها سبحانه وتعالى. الرياح هذه الأرواح، حركة هذه الهواء من مكان إلى مكان على سطح هذه الأرض، فتثير سحابا، إثارتها تحريكها وتجميع هذا السحاب، فتثيره أي من الأرض لتحمله إلى السماء، فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء. يبسطه مثل البساط، يعني يوسعه سبحانه وتعالى وينشره في السماء، السماء اللي هي العلو، كيف يشاء، كيف يشاء الله تبارك وتعالى. فبسط السحاب في السماء، تكونه هنا أو تكونه هنا أو تكونه في هذا المكان، وحركته إلى هنا أو إلى هنا، كله بأمر الله تبارك وتعالى بمشيئته سبحانه جل وعلا. فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا، يجعل هذا السماء كسفا، طبقات، يأتي طبقة وطبقة طبقة. قد تكون طبقات السحاب في السماء عدة يعني كيلومترات بعضها فوق بعض، قد تكونت طبقة إثر طبقة. وهذه الطبقات، هذا السحاب الذي هو طبقات بعضها فوق بعض، هو يعني السحاب الذي يعني ينزل منه المطر الغزير. ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله. الودق اللي هي حبات المطر الصغيرة، يخرج من خلاله، من خلال هذا السحاب. منظر بديع جميل جدا. تكون بعد ذلك تتكثف هذه يعني الماء الذي يكون في حالة غازية، حالة بخار ماء في السحاب، يتكثف بعضه على بعض، يصير قطرات، ثم ينزل من خلال هذا السحاب إلى الأرض. فترى الودق يخرج من خلاله، ينبت كأنه نبات، كأنه يعني بذور لهذه، ثم تنزل وتتساقط من خلال هذا السحاب اللي هو طبقات. فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. إذا أصاب بهذا المطر النازل من السماء ومن خلال هذه السحب من يشاء من عباده، فهذا تصريفه حيث يشاء الله تبارك وتعالى. إذا هم يستبشرون، يستبشرون بالمطر، لأن المطر هو الخير، هو الرزق، هو البركة، غسل لهذه الأجواء وتنظيف لها وطهارة لها، طهارة للجو، ترطيب له، تدفئة في حال الأماكن الباردة. المطر يأتي فيدفئ الجو. ثم هذه حياة، الماء النازل من السماء أثمن ما في الوجود من شيء هو الماء، فيأتيهم هذا الكنز العظيم، يسكن في الأرض، يجري فوقها، ينزل على التربة، يخرج الزرع والكلأ، أمر كله بركات. فيستبشر الناس بنزول المطر. إذا هم يستبشرون، بشرى المطر، بشرى عظيمة بنزوله. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. وإن كان هؤلاء الناس الذين نزل عليهم المطر هذا من قبل أن ينزل عليهم لمبلسين، يعني متحيرين، مبهوتين، يائسين، قانطين. فالإبلاس هو الحيرة والقنوط يعني اليأس من شدة الحال لما تأخر عنهم المطر. فإذا تأخر المطر عن الناس وجفت الأرض ويكاد الزرع خلاص هلك الضرع ومات الزرع واشتد الحال، يبقى الناس الذين في هذا القحط متحيرين، مبهوتين، مشفقين.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله، فانظر بعد ذلك إلى آثار رحمة الله عندما أنزل المطر، كيف يحيي الأرض بعد موتها، كيف تحيا هذه الأرض اللي كانت ميتة صلبة جافة ليس فيها نبات حياة. الأرض نفسها أولا تحيا، تتحرك وتربو، ثم تنبت الزرع فتحيا في نفسها وتحيي وتحيا بالزرع الذي ينبت عليها. كيف يحيي الأرض بعد موتها؟ قال جل إن ذلك لمحيي الموتى. القادر على أن يصنع هذا الصنع ويفعل هذا الفعل العظيم ويحول الأمر من الموت ومن اليأس والقنوط، من الموت إلى الحياة، ومن اليأس والقنوط إلى الفرح والاستبشار، فيغير الأمور على هذا النحو. هو القادر سبحانه وتعالى على أن يحيي الموتى بعد ذلك، وهو على كل شيء قدير، لا يعجزه شيء. فالذي أرسل الرياح وأثارت السحاب عن هذا النحو وحملته إلى السماء على هذا النحو وجعلته كسف طبقات فوق طبقات، وتشكل هذا السحاب في طبقات الجو كما يشاء الله تبارك وتعالى، وأنزل به المطر على هذا النحو وأحيا به الأرض. عمل يراه الإنسان أمام عينه. فهذا قدرة الرب تبارك وتعالى الذي صنع هذا الصنيع، لا شك أنه قادر على أن يخرج الناس من قبورهم. إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وأمر آخر في هذا بيان قدرة الله تبارك وتعالى أو سنة الله تبارك وتعالى في أن يغير الأمر من الشدة إلى الرخاء، وأن بسط الرزق وتضييقه وتبديل الحال بعد الحال وابتلاء الناس بالخير والشر، أنها كل هذا بيد الله تبارك وتعالى. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ثم قال جل وعلا ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا، لو أرسل الله تبارك وتعالى ريح فرأوه مصفر، ريح مصفر بما تحمله هذه الريح من الغبار ومن الرمال فتصفر الريح ديت، فهذا عذاب، هذا يكون عذاب لا رحمة. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون، لظلوا من بعد هذا الريح يكفرون، أي إن بعض الناس من عنادهم وكفرهم أنهم لا يرجعون إلى ربهم سبحانه وتعالى، لا حال الخير فيرجعون إليه سبحانه وتعالى ويعلمون أن هذه نعمته وهذا فضله وهذا إحسانه سبحانه وتعالى. وكذلك إذا عاقبهم بعض العقوبات الجزئية فيظلوا كذلك على كفرهم وعنادهم، لا يرجعون إلى ربهم سبحانه وتعالى ويستغفرونه ويتوبون إليه مما هم فيه، ويعلمون أن ما أصابهم لم يكن يصيبهم إلا لذنوبهم، لا برضو يظلوا في كفرهم وعنادهم عياذا بالله. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون، لظلوا من بعده يكفرون، من بعد هذا الريح يكفرون. أو بدل الله تبارك وتعالى هذا الحال بحال آخر، زال عنهم هذا العذاب الذي رأوه، العذاب الجزئي هذا، وأبدلهم الله تبارك وتعالى نعمة، لظلوا كذلك في كفرهم وعنادهم عن طريق الرب سبحانه وتعالى. قال جل وعلا فإنك لا تسمع الموت ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. ما فيه خير، هذا لا خير فيهم، هؤلاء موتى. فإنك خطاب النبي صلى الله عليه وسلم أنه بعد هذا الخطاب، ماذا بعد هذا الخطاب الإلهي للناس وتفصيل الأمر على هذا النحو وتعليمهم بإلههم وربهم وخالقهم وقدرته، وأن كل ما هم فيه من الخير والنعيم وإنزال المطر وهذه الأمور التي يرونها إنما هي منه سبحانه وتعالى ليس من غيره. وماذا بعد هذا النداء الكريم من الله وإقامة الآيات والبينات على هذا النحو؟ وهذا الذي خطاب الله تبارك وتعالى هذا للناس والمنزل على رسوله صلوات الله وسلامه عليه كان مثل خطاب كذلك من الرسل لأقوامهم، لكن ما في فائدة،
الكافر ميت، الميت يسمع، الميت يدرك. قال جل وعلا: فإنك لا تسمع الموتى. يعني هؤلاء الكفار الذين أمامك والذين يصدون هذا الصدود عن سبيل الله تبارك وتعالى موتى، والميت ما يسمع، الميت لا يسمع، فكذلك هؤلاء موتى لا يسمعون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. صم، الأصم هو الذي لا سمع له، أذنه ليس فيها، هذه أذن ما تسمع، أذن مغلقة. فهذا لو دعوته وناديته مهما ناديته أصم، ما يسمع الكلام، وخاصة إذا ولى مدبر، يعني أصم ويركض يعني إلى جهة بعيدة عنك، فشلون تسمع هذا؟ كيف تسمعه؟ فهذا تصوير وتشبيه من الله تبارك وتعالى لحال الكفار، أنهم موتى، حالهم كحال الموتى الذين يسمعون، وأنهم كذلك مثل الصم الذين لأنهم قفلوا آذانهم عن الحق وولوا مدبرين بعيدا عنه. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالته. وما أنت أيها النبي الكريم بهاد العمي، أعمى، لن تستطيع أن تهديه عن ضلالته. فهذا أعمى، مهما تقول له الطريق أمامك هكذا سير هكذا، لكنه أعمى، شلون يشوف طريق؟ لا يرى طريقا. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم، كفرهم وشركهم وتشبثهم بما هم فيه عليه، عميان متشبثون بما هم عليه من العمى والكفر. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. هذا الذي يسمعهم، إن تسمع بالحصر، إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا، الذي يصدق بآيات الله تبارك وتعالى، فهم مسلمون منقادون مطيعون لربهم سبحانه وتعالى. فهذا الذي آمن بالله، صدق كلمات الله تبارك وتعالى، وآمن بأن هذا منه وأن هذا رسوله، هذا الذي آمن وصدق وبما قامت عنده الأدلة على صدق النبي وأن هذا كلام الله تبارك وتعالى، وسمع لهذا، فهذا هو الذي هذا الذي تسمعه، وهذا الذي تنفعه الذكرى وتنفعه النذار. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وهذا كأنها خاتمة من سيستفيد بهذا الخطاب الإلهي، ومن لا يستفيد به ولن يقبل عليه. ثم فاصل آخر من بيان قدرة الله تبارك وتعالى عباده، وأنه الرب سبحانه وتعالى الذي بيده الملك كله وله الأمر كله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. هذا تذكير آخر، تذكير بعد تذكير في هذه السورة العظيمة، سورة الروم، تذكير من الله تبارك وتعالى. الله يذكر عباده سبحانه وتعالى به، من هو الرب سبحانه وتعالى، ما صفته، ما موقع هذا الإنسان من ربه، من إلهه وخالقه ومولاه. الله الذي خلقه، الله سبحانه وتعالى اسم على ذات الرب سبحانه وتعالى. الله عندما يقال الله فهو رب العباد سبحانه وتعالى، خالق السماوات والأرض، الذي كل ما سواه فهو مربوب له. الله الذي خلقكم أيها المخاطبون، خلقكم من العدم فأخرجكم، وخلقكم سواكم، خلقكم من ضعف. بداية خلق الإنسان من ضعف. الحيوان المنوي هذا ماذا يملك من القوة ومن العقل ومن الفهم ومن القدرة، ثم يكون في هذه الخلية الواحدة يشكل مع البويضة خلية واحدة قائمة. فانظر ضعف هذه، بحيث أنها هذه لو وقعت تحت أظفر لقتلتها، ما ديت. ثم هذا الضعف بعد ذلك ينشأ هذا ديت علقة، مضغة، جنين صغير فيه كل الضعف، لو جاء أي شيء ما ينتهي ثم ينزل بعد ذلك من بطن أمه كذلك ضعيف، لا حول له ولا قوة، قوته جدا ضعيفة. هذا هو كل قدرته أنه لا يستطيع أن يدفع أي أذى عنه، أن يجلب أي خير له، فقط
يهديه الله تبارك وتعالى إلى ثدي أمه فينشأ. هذا بداية خلق الإنسان. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، بعد هذا الضعف تكون قوة البدن. انظر بعد ذلك يشب، وتبدأ هذه القوة تتكامل إلى أن يصل إلى سن يعني بعد المراهقة إلى الرجولة، فتتكامل قواه ويأخذ أشده القوة البدنية، ثم تتكامل بعد ذلك القوة العقلية إلى أن يبلغ تمام العقل عند هذا الإنسان. ثم جعل من بعد ضعف قوة البدنية التي تكتمل في نحو 25، ثم بعد ذلك القوة العقلية التي تكتمل في نحو 40، ثم بعد ذلك يبدأ بعد ذلك انحدار القوة. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. ضعف في البدن، قوة تبدأ القوة بعد ذلك القوة البدنية تتساقط من الثلاثينات، تبدأ تضعف ثم تضعف. القوة العقلية بعد الأربعينات والخمسينات تبدأ، في الستينات تبدأ تضعف شيء، الذاكرة تضعف، القوة الحفظ تضعف، وهكذا تبدأ في الضعف القوة البدنية والقوة العقلية تضعف شيئا فشيئا. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. شيبة يشيب الإنسان فيتغير لون شعره من اللون الأسود إلى اللون الأبيض، وتبدأ العظام ترق، ويبدأ كل شيء ديت يعني في هذا يعني فيما هو من يعني الهرم والشيبة، مظاهر هذا تظهر في الإنسان في سائر يعني بدنه وقواه. قال جل وعلا: يخلق ما يشاء. هذا الخلق كله لله تبارك، يخلق الله تبارك وتعالى ما يشاء كيف يشاء سبحانه وتعالى. فانظر هذا الإنسان كيف خلقه الله تبارك وتعالى مما يشاء، من اجتماع الذكر والأنثى على هذا النحو، ومن هذا الضعف، ومن هذا الانتقال، وهذا التقدير على هذا النحو. هذا كله راجع الله تبارك وتعالى، ما هو باختيار الإنسان. الإنسان ليس مختارا لأن يختار لنفسه شيء من هذا، بل هذا أمر قهري كوني يسير عليه بأمر الله تبارك وتعالى. ولا اختيار الإنسان في الوقت الذي يخلق فيه، في القوة التي ينتهي إليها، فيما يعطاه من حظ ونصيب، في الانهداد هذه القوة وتفككها بعد ذلك إلى الهرم. قد يعلم الله تبارك وتعالى الإنسان في أن يداوي بعض الأمراض التي تقوم فيه، ثم يأتي مرض لا دواء له، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عباد الله تداووا فإن الله ما خلق داء إلا جعل له دواء إلا الهرم. فالإنسان إذا هرم وكبر السن خلاص لابد هذا دواء، هذا مرض لا دواء له، لأن هذا تقدير الله تبارك وتعالى. يخلق الله ما يشاء وهو العليم القدير. العليم بكل خلقه سبحانه وتعالى، القدير على هذا الخلق. قدرة الله تبارك وتعالى على هذا الخلق أن يخلقه حيث يشاء وحيث يريد سبحانه وتعالى. هذه الآية في تذكير من الله تبارك وتعالى للعباد أن هذه دورتك أيها الإنسان، هذه دورتك الحتمية. تبدأ هكذا من ضعف، ثم تشب إلى أن تبلغ هذه القوة، ثم تنحدر إلى خط النهاية، وأن هذه الدورة لا بد أن تكون. إذن اعلم هذا، وأن لك دورة لا بد أن تنتهي وأن تسقط في النهاية. وانظر ماذا يقول الكافر يوم القيامة. قال جل وعلا: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. ويوم تقوم الساعة، عندما تقوم الساعة اللي هو يوم القيامة، سماه الله تبارك وتعالى بالساعة لأن لها وقت محدد تقوم فيه. يقسم المجرمون، يقسم يحلف، المجرمون فاعل الإجرام، هؤلاء الكفار، والكافر مجرم لأنه فاعل الإجرام، والجرم هو الذنب العظيم. يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة، أي في الدنيا، يعني يحلفون بالله أن هذه الدنيا ما كانت غير ساعة من نهار. طبعا هذا كذب،
وهو أنهم لا شك أنه قد عمرهم الله تبارك وتعالى ما شاء أن يعمرهم، فالبعض عمر 60 والسبعين، وعمر هذه الأمة ما بين 60 والسبعين في الأعلم في الأعم الأغلب. وكان من كانوا قبلنا من الأمم كانوا يعمرون أكثر من هذا، لكن هذا الذي عمر ما عمر في هذه الدنيا من الكفار يقسم أن هذه الدنيا التي عاشوها ما كانت غير ساعة. قال جل وعلا: كذلك كانوا يؤفكون. هذا بكذبهم، فلا شك أنه قد عمر يعني وقت كافي من السنوات الكثيرة، لكنه يقسم أنه ما لبث غير ساعة، وهذا قسم كذب. وإن عنى أنه مضت عليه، يعني أنها مضت كأنها ساعة من نهار، نعم، كما قال جل وعلا: إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أنها مضت كأنها ساعة، وأنه فلت الزمان من يديه ولم يستفد به شيء، وخرج كأنه حلم طيف، كما قال تبارك وتعالى: ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. قال جل وعلا: نحن أعلم ما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. يحلف، يقسم أفضل الكفار، يعني أمثلهم طريقة وعقل، اللي هم المبرزين عندهم، يقول ما لبثنا إلا يوم. والله تبارك وتعالى يناديهم يوم القيامة: قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. فسر العادي. قال جل وعلا: إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. لا شك أن لبثهم كان كثير، سنين طويلة، لكنه قليل بالنسبة إلى الآخرة. قال: إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أن البقاء السرمدي الذي لا انقطاع له هو يوم القيامة، هو بقاء الآخرة، هذا البقاء. وأما الدنيا فمهما كانت، لو كانت 1000 سنة لا شك أنها يعني وقت قليل بالنسبة للآخرة، لكنهم عاشوا ساعة أو 10 أيام أو يوم كذابين، هذا لا شك أنه من الكذب. وإنما عاشوا سنين، ولكنهم لم يستفيدوا بهذه السنين، ومضت يعني عليهم وكأنها يوم واحد مضى. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. قال جل وعلا: كذلك كانوا يؤفكون. كذلك، كهذا الإفك وهذا الكذب الذي يكذبونه ويحلفون على الكذب يوم القيامة، كذلك كانوا يؤفكون في يعني أيضا ويكذبون في هذه الدنيا، يؤفكون يقلبون يعني على رؤوسهم فلا يفقهون الحق، فيشركون بالله تبارك وتعالى ويدعون التوحيد ويظلون فيما هم فيه من الكذب والبهتان الذي افتروه، ويتركوا الحق المبين. كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان: لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم تعلمون. أما الذين أوتوا العلم آتاهم الله العلم والإيمان فإنهم يقولون: لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث. لقد لبثتم، الوقت الذي لبثوه في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث، يعني قد مضى عليكم سنين طويلة وأنتم أحياء، وكذلك مضت سنين يعني وهم في البرزخ، فهذا يوم البعث. هذا اليوم الذي أحياهم الله تبارك وتعالى فيه هو يوم البعث. بعث وهو الخروج من القبور، بعث الأجساد مرة ثانية للوقوف بين يدي الله تبارك وتعالى. ولكنكم كنتم لا تعلمون، ولكنكم أيها الكفار كنتم لا تعلمون أن هناك يوم تقفون فيه بين يدي إلهكم وخالقكم ومولاكم سبحانه وتعالى، ولذلك لعبتم ما لعبتم وفرطتم ما فرطتم وتركتم ما تركتم، ثم جئتم يوم القيامة تقسمون بأن هذه الدنيا مضت وكأنها ساعة من نهار. نقف عند هذا، وإن شاء الله نكمل في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.